الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. يا إلهنا ويا مولانا ويا سيدنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك ولا إله غيرك يا مجيب الدعوات يا سميع الدعاء يا فالق الحب والنوى يا خالقنا يا مالكنا يا سيدنا يا مولانا يا ربنا يا فالق الحب والنوى وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أراد بالباكستان ولسائر بلاد المسلمين سوءا فاشغله بنفسه ورد كيده في نهره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا خير الحافظين. احفظ الباكستان ولسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ عساكر الباكستان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم سدد رميهم. اللهم أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. اللهم افتح لهم فتحا
مبينا. اللهم افتح لهم فتحا قريبا. اللهم احفظ مساكر المجاهدين. اللهم انصر عساكر المجاهدين. اللهم نج إخواننا من سجن الكفار واخرج منهم آمنين سالمين غانمين فاتحين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كشمير وفي كل مكان يا خير الحافظين. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همومنا واكشف غمومنا. اللهم يا فارج الهم فرج همومنا بالقرآن واكشف غمومنا بالقرآن. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض شفاء كاملا. اللهم اشف أمهات المؤمنين. اللهم اشف أمهات المسلمين. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا بتلاوة القرآن وشفاء صدورنا بتلاوة القرآن. اللهم تقبل قيامنا وتقبل صيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء، يا سميع الدعاء. يا رب المسلمين، يا رب المستضعفين، يا رب المجاهدين، لا تردنا آئسين، لا تردنا خاسرين، واجعلنا من المقبولين يا ربنا ورب الرحمن الرحيم. يا مالك يوم الدين، أنت ربنا ونحن عبادك، أنت ربنا ونحن عبادك. فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر ذنوبنا لآبائنا وأمهاتنا وصبياننا وشبابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. اللهم أجرنا من النار،
اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. ونسألك رضاك والجنة وادخلنا الجنة بغير حساب. يا مالك الملك يا مالك الملك يا مالك الملك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ارحم على أحوالنا. ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعانا ونداءنا وبكاءنا برحمتك يا سميع الدعاء. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس.